دابا تخيلوا معايا غادي تفوت واحد 100 عام والظروف تتبدل وحنا نطالبوا بالصحراء الشرقية ديالنا. غادي يجوا يقول لنا عقلتوا قبل 100 عام، يخرج واحد دومير، حفيد ديال دومير يخرج: وقبل 100 سنة جاء فريق نهضة بركان إلى الجزائر بخارطة المغرب بالصحراء الغربية فقط ولم تكن هنا. يعني يولي ذاك القميص ديال بركان هيولي هو وثيقة تاريخية ديال أن الصحراء الشرقية ماشي مغربية. فلهذا فاللي خاسر في هذا الشيء هو المغرب. حنا اللي خاسرين في هذا الشيء، حنا اللي مضحوك علينا، حنا اللي مقولبين، حنا اللي هازين القالب. عندكم هذيك النشوة ديال الناصر والنشوه ديال هادي تنسيكم ان راه ممكن يكون شي فخ محطوط، ممكن يكون شي فخ محطوط. الخارطة المغرب مازال ما كاملاش، واخا فيها الصحراء الغربية المغربية. خارطة المغرب مازال ما كاملاش، مازال ناقصة أراضي اللي فرنسا سرقاتها للمغرب وعطاتها لهم هما. وهادشي مازال ما صفيناش الحساب معاهم، لا مع فرنسا ولا مع الهوكيين. فلهذا انا كنشوف هاد الشيء، هاد الفرحة وهاد الخريطه، خسروا 3-0، جاو عندنا ويلعبوا معانا وخريطه المغرب. هما اصلا داروا صنعوا صنداليستان باش انت ما تطالبش بالصحراء الشرقية المغربيه، باش انت ما تطالبش يعني بالصحراء الشرقية المغربيه. حنا ربحنا ماتش ب 3-0 ولكن خسرنا ارض شاسعه وخسرنا اراضي مغربيه. فحذاري من هذا الشيء الاخوان، ركزوا ركزوا ركزوا، ما تخليش بنادم يصيدك تيني ما يخلي. يعني راه بعض المرات حتى في الحروب كيجي العدو كيخليك انت تندافع وتقتحم وتقول واه انا انتصرت، حتى كيطوقك. دابا هما طوقونا بالعربية تاعرابت، دابا حنا طوقنا راسنا صافي. حنا حددنا الخريطة ديالنا، الخريطة ديالنا حددناها. يعني حتى مثلا مستقبلا كما قلت لكم، الا جاو شي اجيال وبغاو يرجعوا الحق ديال الاجداد اللي ضاع، يقول لهم لا انتم صافي، هو المغرب هو هذا صافي. وحتى هاد الخارطة المغرب ديال بركان، هاد الخارطة المغرب ديال بركان، ديال القميص بركان اللي فيها الصحراء الغربية المغربيه، حتى في ديك الخريطة دابا هما خاشين كرموسهم في الصحراء الغربيه. يعني شوفوا القلب. فانا في نظري الاخوان، اللي بغى يتقلق يتقلق، اللي بغى يقول، انا كنقول الراي ديالي. هاد الخريطة المغرب ما نديروهاش سميتو في القمصان، ما نديروهاش. اما نديرو الخريطة المغرب كاملة ولا ما نديروهاش صافي، حيت حنا ناقصه لينا اراضي سرقاتهم فرنسا، ناقصين لينا، واللي خصنا نتفاوضوا معاهم وخصنا ما نوضوا معاهم اللي بغاو باش نرجعوا الاراضي ديالنا. اما هادشي ديال فكروا المستقبل، فكروا المستقبل، مستقبل فكروا ليه. الا نتوما وحنا ما قدرناش نرجعوا الصحراء الشرقية، علاش غادي نجيو غادي نكتفوا احفادنا باش يرجعوها؟ علاش؟ بحال الا ما قدرناش يرجعوها ممكن احفادنا يرجعوها، ولكن علاش غادي نكتفوهم؟ علاش ماتش بسيط بايخ، ماتش تافه الكره، نعطيوهم وثيقة تاريخية ان الصحراء الشرقية ماشي مغربية؟ علاش؟ انا هذا نظر الاخوان، ما نعرف نتوما كتعرفوا احسن مني، وانا ماشي محلل سياسي استراتيجي وانتم واعرين. تحياتي لكم.